اتكل على الله واشتغل رقاصه يلا. مصيرنا وحنا اللي درنا راسنا، حتى واحد ما يديرنا. وش بيك كنت معمر راسك بالخرا، بصح خرا شباب راك ضاربوس كريث. هي على كل حال الكليب هذا انا شفت فيه زوج مخرقه، مخروق من عندنا ومخروق من المغرب، شغل زوج مثقبه، بتفهموني مثقبه déjà la preuve. ثاني مبو من gauche، imaginez نحى لك تقول لي مثقبه في زوج ودرتو فيديو، هي زعما درت به الهدا يعني في زوج مخرقه. هي معليش، قال لك la vie est un théâtre، chacun son tour. هردت روح تشو كمل لنا، طلق لنا زيد ريكل. l'estomac عمرها بالبيرة. روح كملها. خصني مسكين جروا بيه الحصير واللي ردح لهم فتح يخلط فيها الحرير كريثة. المهم على كل حال الانسان هذاك يمثل روحه في الدنيا هذه، ما كاش اللي يمثل الاخر، كل واحد يمثل نفسه في الحياة هذه. كل عمود بدخانه، كل هو يعوم بحره، كل طير يلغى بلغاه. شو طلق لنا هذاك المروكي شي قال زعما؟ باش تجيب جزائري مشهور وعنده طبقة شعبية كبيرة وتشطحو في vidéo clip مغربي، خصك تكون وجدي pur. بالعكس انت صاحبي طيحت كاع بصحاب الوجده، بالعكس الا تكون وجدي pur، شكون اللي يجيب خساني يا وجدي pur؟ جيب واحد رجله منا خساني من بكري يشطح شطح للنساء حتى ما قدرش عندك. حبس مازال يتعنق normal وهي عنقاته بلا خوف. انا هذه كنت دير هكا زعما بات عنقني يحكمها شوي خباط من دير حسابها كريثه. هو شغل هانيه كالخواتات وهي كالخواتات، تما ما درتش حاجة كبيرة على وجدي. صح تحياتي. كيفاش طاح الله يتحير عندك. عيونه واش طاح لها ما خلاش في قلبها، مش شطاها من بكري شغل ماهيش حاجة زعما بغيتو ترجعوها ماهيش حاجة.